اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للصواب بمنك، وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة، وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة، وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك، فاسمع يا سميع مدحتي، وأجب يا رحيم دعوتي، واقل يا غفور عثرتي. فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها، وهموم قد كشفتها، وعثرة قد أقلتها، ورحمة قد نشرتها، وحلقة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. الله أكبر. الحمد لله بجميع محامده كلها، على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه، ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه، ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده، الظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يده، الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما. إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير، مع حاجة بي إليه عظيما، وغناك عنه قديم، وهو عندي كثير، وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي، وتجاوزك عن خطيئتي، وصفحك عن ظلمي، وسترك على قبيح عملي، وحلمك عن كثير جرمي، عندما كان من خطئي وعمدي، أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك، الذي رزقتني من رحمتك، وأريتني من قدرتك، وعرفتني من إجابتك، فصرت أدعوك آمنا، وأسألك مستأنسا، لا خائفا ولا وجلا، مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك. فإن أبطأ عني عتبت بجهلي عليك، ولعل الذي يبطأ عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور. فلم أرى مولا كريما أصبر على عبد ليم منك علي. يا ربي إنك تدعوني فأولي عنك، وتتحبب إلي فأتبغض إليك، وتتودد إلي فلا أقبل منك.
كأن اليد تطول عليك، فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك. فارحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك، إنك جواد كريم. الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح خالق الإصباح ديان الدين رب العالمين. الحمد لله على حلمه بعد علمه، والحمد لله على عفوه بعد قدرته، والحمد لله على طول أناته في غضبه وهو قادر على ما يريد. الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق خالق الإصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى. الحمد لله الذي ليس له منازع يعادل ولا شبيه يشاكل ولا ظهير يعاضد، قهر بعزته الأعزاء وتواضع لعظمته العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل عورة وأنا أعصي، ويعظم النعمة علي فلا أجازي. فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني، وعظيمة مخوفة قد كفاني، وبهجة مونقة قد أراني، فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا. الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائل ولا يخيب آمل. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والحمد لله قاصم الجبارين مبير الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار فمن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك، أفضل وأحسن وأجمل
وأكملا وأزكى وأنمى وأطيبا وأطهرا وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك. اللهم وصل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين، عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم. وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة. وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي. حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم اجعله الداعيا إلى كتابك والقائم بدينك. استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله. مكن له دينه الذي ارتضيته له. أبدله من بعد خوفه أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم أعزه وأعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما قصرنا عنه فبلغنا. اللهم المم به شعثنا واشعب به صدعنا وارتق به فتقنا وكثر به قلتنا وأعذل به ذلتنا وأغن به عائلنا واقض به عن مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجح به طلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وأعطنا به سؤلنا
وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا، وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين. اشف به صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا، واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق، آمين. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله، وغيبة ولينا، وكثرة عدونا، وقلة عددنا، وشدة الفتن بنا، وتظاهر الزمان علينا. وصل على محمد وآله، وأعنا على ذلك بفتح منك تعجل، وبضر تكشف، ونصر تعز، وسلطان حق تظهر، ورحمة منك تجللنا، وعافية منك تلبسنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، وبقوتك التي قهرت بها كل شيء، وخضع لها كل شيء، وذل لها كل شيء، وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء، وبعزتك التي لا يقوم لها شيء، وبعظمتك التي ملأت كل شيء، وبسلطانك الذي على كل شيء، وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء، وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء، وبعلمك الذي أحاط بكل شيء، وبنور وجهك الذي يضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس، يا نور يا قدوس، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقاب، اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم، اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء، اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطية أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك، وأستشفع بك إلى نفسك، وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك، وأن توزعني شكرك، وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع، أن تسامحني
وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا، وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك، ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد للذنوب غافرا ولا لقبائح ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فادح من البلاء أقلت وكم من عثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت. اللهم عظم بلائي وأفرت بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد آمالي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومثالي. يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي، ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري، ولا تعاجل لي بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وغفلتي. كن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنذر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك، ولك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك.
اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شدي وطاقي يا رب العال ضعف بدني يا ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هب لي الابتداء كرمك وسالفي بالركاب يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد من طمى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك هيهات أنت أكرم ممن تضيع من ربيت أو تبعد من أدنيت أو تشرد من ناويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جمارح سعت إلى أوطان تعبدك طايعة وأشارت باستغفارك مذعنا ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك انسب منك يا كريم या करीमा एक मर्तबा या करीमा وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثور يسير بقاؤه قصير مدته فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها ضج وأبكي لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك
أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك. وبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها وجيج الآملين، ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين إليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث يا غياث يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين، أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته، وذاق طعم عذابها بمعصيته، وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته، وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي. فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك؟ أم كيف تعلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوتا وترى مكانا؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه؟ أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب؟ أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها؟ هيهات ما ذلك الظن بك، ولا المعروف من فضلك، ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك، فباليقين يقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك، لجعلت النار كلها بردا وسلاما، وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما، لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين، وأن تجل ثناؤك قلت مبتدئا وتتولت من الانعام متكرما، أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته، كتمته أو أعلنته، أخفيته أو أظهرته، وكل سيئة نمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين مكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت، وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت
أو بر نشرت أو رزق مسدت أو ذنب تغفره أو خطأ تستر يا ربي يا ربي يا ربي يا ما شاء الله يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيدي ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا رب يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا حتى تكون آمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا ربي يا رب قو على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في الباردين واشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين واجتمع في جمالك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأرد ومن كادني فكد واجعل لي من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعتف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأقل لي عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نصبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي وبعزتك استجب لي دعائي وبلغني منايا ولا تقطع من فضلك رجائي وكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع या सरियार एक मर्तबा और या सरियार اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء يا سابغ النعم يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بي ما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من أهله وسلم تسليما كثيرا.
شب جمعہ ہے، چلیں اس شہید کی بارگاہ میں جسے فاطمہ نے اپنا بیٹا کہا، حسین قلمدار ابوالفضل عباس۔ جہاں غازی عباس کا ذکر ہو وہاں امام زمانہ کی خاص نظر کرم ہے۔ حسین کا اخی بھی ہے، حسین کا غلام بھی، ہائے ہائے، حسین کی سپر بھی ہے، تیر بھی ہے، حسام بھی، حسین کی زرہ بھی ہے، قمع بھی ہے، سحام بھی، حسین حکم دیں اگر تو شمر سے کلام بھی، وگرنہ وہ کجا کجا امیر لشکر حسین۔ ہو سکے تو مصائب سنتے جائیے گا، دل دل میں یا غازی عباس کہتے جائیے گا۔ تین ہستیاں سب سے زیادہ پیاسی تھی کربلا میں، ایک حسین ابن علی، دوسرے عباس ابن علی، تیسری زینب بنت علی۔ علی کا خانوادہ ہر مقام پر قربانی دیتا رہا۔ جب ہوئے بازو عباس قلم دریا پر، ہائے ہائے ہائے، لوگ درختوں کے پیچھے چھپ چھپ کر یہ ظالم عباس کے بازوں پر وار کر رہے تھے۔ حسین نے دیکھا علم دائیں جانب جھکا، پھر علم سنبھلا لیکن بائیں جانب جھکا۔ جب ہوئے بازو عباس قلم دریا پر، گر کے ٹھنڈا ہوا حضرت کا علم دریا پر، غر کے خوں ہو گیا وہ بحر کرم دریا پر، گلتا زخمی ہوا سقائے حرم دریا پر۔ اب تیر بارش کی طرح برس رہے تھے ابوالفضل عباس پر، ہاتھ بھی کٹ چکے تھے، تو اب مشق کو کیسے بچائیں؟ مشق حسینی کو پتہ ہے عباس کیسے بچاتے تھے مشق کو؟ تیر پیہم جو کمانوں سے چلے آتے ہیں، غور کیجئے گا اس مصرے پر، تیر پیہم جو کمانوں سے چلے آتے ہیں، یا علی کہتے ہیں اور مشق پہ جھک جاتے ہیں۔ یہ ابوالفضل عباس، عباس کا سہارا علی ابن ابی طالب ہے، نام حیدر کرار لیتے ہیں، یہ علی کہتے ہیں اور مشق پہ جھک جاتے ہیں، یہاں تک کہ ایک تیر عباس کی آنکھوں میں پیوست ہوا۔ یا علی، جیسے ہی تیر ابوالفضل عباس کی آنکھوں میں پیوست ہوا، مرحومین کے اصالِ ثواب کے لیے پڑھ رہا ہوں، جہاں جہاں تک مومنین سن رہے ہیں اسے دنیا بھر میں اپنے اپنے مرحومین کو شامل کیجئے گا، مریضوں کی شفا یابی کے لیے۔ باب الحوائج عباس علیہ السلام کا ذکر ہے، جو عباس کے نام سے مانگنا چاہتا ہے۔ عباس کی آنکھوں میں تیر لگا ہے، اب کس سے حاجت مانگیں، کس کے وسیلے؟ کر کے منہ سوئے نجف کہتے تھے بادیدہ تر، یا علی لیجئے مجھ بے کس و مستر کی خبر، آپ کے بیٹے کا شیدا ہوں مدد لازم ہے، آپ کی پوتی کا سکتا ہوں مدد لازم ہے، ہائے کیا جانیے کیا بچوں کی حالت ہوگی، مر گئی پیاسی سکینہ تو قیامت ہوگی۔ عباس کو اپنے ہاتھوں کی پرواہ نہیں، عباس کی آنکھوں میں تیر پرواہ نہیں، لیکن مر گئی پیاسی سکینہ تو قیامت ہوگی۔ بس غازی نے صدا دی، عباس زمین پر تشریف لائے، یا اخی ادرک اخاک، اے مولا میری مدد کو آئیے گا، آپ کا خادم رخصت ہو رہا ہے، میرا آخری سلام قبول فرمائیے۔ اب حسین زخمی عباس کے پاس جب پہنچے، دیکھیں میں ایک آپ کو عرض کروں یہ کتنے بڑے مصائب ہیں مولا عباس کے، ذرا اس پہلو سے سماعت کیجئے گا۔ یہ پہلا موقع تھا زندگی میں کہ حسین آئے ہیں اور عباس اٹھ نہ پائے، ورنہ کبھی زندگی میں ایسا نہیں ہوا تھا کہ حسین آئے ہو اور عباس لیٹے رہ گئے ہو۔ یہ پہلا موقع تھا کہ حسین آئے، غازی طلب رہے تھے فرات پر، مولا تشریف لائے ہیں، عباس اٹھ نہیں سکتا۔ مولا کو سب یاد آیا ہوگا، عباس جب تمہاری ولادت ہوئی تھی تو میں نے تمہیں اپنی گود میں لیا تھا نا، آپ نے ہماری گود میں آنکھیں کھولی تھیں، سب سے پہلے میرا چہرہ دیکھا تھا، بچپن میں میری انگلیاں تھام کر چلتے تھے، جوان ہو کر میرا زور بازو بن گئے تھے۔ عباس کہا ہوگا، عباس نہ جاؤ نہ روٹھو عباس۔ حسین نے سب یہ ایک نوحے میں پڑھا، کمر ٹوٹ گئی عباس، الان انکسر ظہری، اس وقت کمر ٹوٹ گئی عباس، دشمن تانے دے رہے ہیں۔ عباس دنیا سے رخصت ہوئے، میں چاہتا تھا بس چند لمحوں میں کچھ منظر آپ کی خدمت میں سنا دوں، گویا اب عباس کے کٹے ہوئے ہاتھوں میں مشق سکینہ ہوگی نا، جہاں عباس کے ایک شاعر نے تشبیہ دی، حسین نے عباس کے ہاتھوں سے ویسے مشق چھڑائی ہوگی جیسے اکبر کے کلیجے سے برچھی نکالی تھی۔ حسین طلب رہے تھے، عباس ایک وصیت کی تھی، مولا میرا لاشا خیموں میں نہ لے جائیے گا، بچے منتظر ہوں گے، چھوٹے چھوٹے بچے، لیکن ایک زحمت فرما دیجئے مولا، چونکہ میرے ہاتھ نہیں ہیں، اب میری آنکھوں سے خون صاف کر دیجئے گا مولا۔
آخر منزل پر آ گیا، شب جمعہ ہے، ایک حسین ابن فاطمہ ہے، دوسرے عباس ہے جنہیں قیامت میں فاطمہ اپنا بیٹا کہیں گے۔ مولا یہ زحمت نہ دیتا، لیکن میں چاہتا ہوں آخری چہرہ آپ کا دیکھتے ہوئے دنیا سے جاؤں، میری آنکھوں سے خون صاف کیجئے گا۔ حسین نے عباس سے خون صاف کیا، عباس نے حسین کو دیکھا، شکریہ مولا، اب روح نکل رہی ہے۔ حضرت سے جدا ہو گیا عباس سا بھائی، پردیس میں لوٹی گئی حیدر کی کمائی۔ حسین نے علم اٹھایا، خیام کی طرف چلے، چھوٹے چھوٹے بچے حسرت سے تک رہے تھے۔ حسین پہنچے، دیکھا حسین آگے، امو عباس کیوں نہیں آئے؟ حسین نے فریاد کی، اے اہل حرم میر و علمدار نیامت، سقائے حسین سید و سالار نیامت۔ بعض کتابوں میں لکھا ہے سکینہ نے چھوٹے چھوٹے بچوں کو جمع کیا، کہا کوئی میرے بابا کے سامنے الاتش نہیں کہنا، میرا چچا مار دیا گیا، اب بابا کے سامنے پیاس نہ کہنا۔ یا ابا الفضل عباس، آپ حسین کا سہارا ہے عباس، ہماری مشکل کشائی فرمائیے گا، حاجات کی برابری فرمائیے گا۔ مومنین کی آنکھیں تر ہیں، صدائیں بلند ہیں، دل بین الحرمین ہے کربلا میں۔ اے حسین کے چہرے سے غم دور کرنے والے، آپ کو آپ کے بھائی حسین کا واسطہ ہے، میرے غم بھی دور فرما دے یا کاشف الکرب عن وجه الحسین، اکشف کربی بحق اخیک الحسین۔ ایک مرتبہ اور کہہ دیں، یا کاشف کرب عن وجه الحسین، اکشف کربی بحق اخیک الحسین۔